وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني، اليوم غادي نحاولوا ما أمكن باش نشوفوا واحد القراءة على في التوجيهات التربوية على برنامج التدريس اللي كاين في الصفحات 18 19 كنظن. كاين في الصفحات 18 و 19 في التوجيهات التربوية 19 و 20 كنظن 19 و 20. إذن كيف كتشوفوا في الصفحة 19 20 كي ديال التوجيهات التربوية كاين واحد دو باج مكتوب فيهم لي موديول باللغة العربية والفرنسية، مكتوب فيهم لي زوتي ها هما في هاد الجهة، ومكتوبين بعض لي فامي داكتيفيتي. اعتذر. غنحاولوا نشوفوا لاش كيليق هذا البرنامج، لاش مكتوب، اشنو الهدف ديالو. اولا الغلط اللي كيوقعوا فيه بعض الاخوان هو كيظنوا انه هذا البرنامج الوطني للتدريس مكتوب باش نهزو منه لو تي سي، يعني هاد لابارتي اللي كاينه في جدادة التحضير اللي هي هي كتشوفوا فيها دابا الملحق رقم 1، وكاينه هدف نهائي للحلقه لو تي سي. كيظنوا انه هاد لو تي سي كيتهز كنجيو كناخذوه من هاد البرنامج ديال التدريس، وهذا هو الخطا اللي كيطيحوا فيه الاغلبيه ديال الاخوان. الاغلبيه ديال الاخوان، بالخصوص الاخوان اللي كيكونوا عندي في اللي كيكونوا في مراكز جهوية لمهن التربية والتكوين، الأساتذة المتدربين كيطيحوا في هاد الغلط، كيهزوا لو-تي-سي، كيهزوا الهدف اللي مكتوب هنايا وكيحطوه في لو-تي-سي الوغ كو هو غلط. دابا غادي نحاولوا ما امكن، ما بغيتش نطول في هاد الفكرة هادي، غادي نحاول ما امكن نوضح. اولا لو-تي-سي شنو هو. غادي ندير واحد القراءة في بعض ديال لي زو-تي-سي اللي هزيتهم انا دو باغ دوطخ من انترنت، وغادي نشوفوا نعطيو ان اكزامبل نوضحوا، ومن بعد غندير واحد القراءة فلسفية ديالت هاد البرنامج الوطني للتدريس، يعني قراءة une lecture horizontale des objectifs écrits sur le programme في هاد البرنامج الوطني للتدريس، وعلاش المشرع حط هاد الاهداف والكلمات اللي كاينين في الاهداف والتسلسل ديال الاهداف. نخرجوا الخلاصه هو غنحاولوا نديروا واحد النقاش، واحد لاناليز، اون ريفليكسيون سور لي زوبجيكتيف ديال البرنامج. اذا اول حاجه غنحاول ما امكن نوضح شنو هو لو-تي-سي. دونك لو-تي-سي اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل. اولا فيه ثلاثه الحوايج خص يكون verbe d'action, un verbe d'action, condition de réalisation, critère de réussite. دونك هادو ثلاثه خصهم يكونوا ضروري يكونوا في لو-تي-سي باش تعطاه الصبغه ديال لو-تي-سي اوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل، لانه نورمالمون لوبجيكتيف تيرمينال دو سيكل ملي كنحطو وكنكتبو نورمالمون حنا انا الاخوان اللي معايا في المركز الجامعي التربيه والتكوين كنتكلم كنقول كيتكتب بالكريون. دونك باش او فور ا ميزور كان نقدر نبدلو على حسب المستويات ديال التلاميذ. هذه من جهه اخرى كيخصو يكون قابل للتقويم، يعني كان je l'évalue, il faut l'évaluer. Donc pour l'évaluer il faut bien évaluer un verbe. دابا كنقولوا lancer او courir او sauter, réaliser, optimiser, gagner, conserver, progresser, etc. دونك هادو مجموعه من انا عطيت واحد المجموعه ديال لي فيرب لي تذكيري فقط لا للحصر، باش حتى نتوما عطا الله كاينين دوطخ فيرب داكسيون كون بو انتيغري دون ان او-تي-سي. عفوا. اذا اولا خصو يكون لو فيرب داكسيون في واحد الجمله اللي هي مختصره.
ثانيا يكون لي كونديسيون دو رياليزاسيون. شنو هما لي كونديسيون دو رياليزاسيون؟ يعني كنوضح سي لي كونديسيون ظروف فاش كدور الوضعيه التعليميه التعلميه. Donc c'est les conditions dans lesquelles se déroule la situation. Dans notre cas l'évaluation يعني كتكون قابله للتقويم. بحال كنقولوا في ديك لا سيتوياسيون فاش كنقوم كنوصفها. كريتير انا غادي نرجع لي كونديسيون دو رياليزاسيون. كريتير دو ريوسيت خاص ضروري يكون ان كريتير دو ريوسيت اللي كيعطينا واحد معيار معيار ديال التقويم. مثلا réussir 4 sur 6 ou مثلا essayer de réaliser un enchaînement مثلا avec une difficulté كذا ou une exécution كذا أو يعني كتوحي بالتقويم كتعطي فيها واحد الصبغة تقويمية. هذاك الكريتير دو ريوسيت. إذا باش نكونوا براغماتيين واحد شويه غادي نمشيو نديرو واحد قراءه. vous allez voir que les conditions de réalisation حنا دابا غير pour faciliter les choses ما ناخذوش الكلمات comme une terminologie يعني نقول اودي الاستاذ قال كذا اذا non tout est relatif. Il suffit de bien argumenter. هذا هو الغرض فسميتو. دونك ملي كنهضروا على verbe d'action كنقولوا مثلا progresser. normalement progresser كذا كذا راه سي ان برينسيپ d'action في الالعاب الجماعيه. و les conditions de réalisation كيكونوا داخلين فيهم لي ريغل يعني الطريقه باش نبروغريسي. مثلا بروغريسي وكنقول في لي conditions de réalisation avec des passes en profondeur étagées. مثلا الا كنا كنهضروا على واحد على لا بروغريسيون بلوز او موان رابيد اللي كنسميوها مثلا لا مونتي دو بال اللي كتحسب كاريمون كوم اون فاز في كرة اليد. كنقولوا الطريقه باش تكون هاد لا بروغريسيون خصها تكون avec des passes rapides en profondeur. Les joueurs doivent être étagés مثلا. كنوصف بناء على des règles d'action يعني كيفاش التلميذ غادي ينجز داك لو برينسيپ داكسيون بواحد الحركات اللي هما مناسبين لتحقيق داك لو برينسيپ داكسيون. إذن غندوزو je sais pas on va voir des exemples. غنشوفوا ان exemple. le premier exemple هنا مثلا خديتهم هادو كاع des exemples كناخذهم من انترنت. دونك هنا objectif de cycle وهادو راه الاخوان كيكونوا يعني الانسان كاتبهم في انترنت ومع الاسف ماشي كلشي اللي في انترنت كوريكت اي جوست. هو اذا objectif de cycle réaliser en sécurité les actions. هذه جيمناستيك كنظن. اذا هنا لا جيمناستيك جو سي با لي زاغري هنا دون توكا حنا كنشوفوا هادشي هزينا يعني اغلبيه ديال كنعرف بعض الاخوان كيمشيو كيهزوا هادشي وكيحطوه. réaliser en sécurité les actions fondamentales de l'activité, établir une continuité entre les éléments simples, tourner, sauter, se renverser, être en appui, en suspension, maintenir et se réceptionner. Enchaîner les éléments simples dans une intention esthétique. غنشوفوا حنا هذاك لي كاركتيرستيك اللي كنا تكلمنا واش كاين فيرب داكسيون واش كاين كونديسيون دو رياليزاسيون واش كاين دي كريتير دو ريوسيت. اذا هنا l'objectif réaliser en sécurité les actions fondamentales de l'activité. انا مع الاسف انتم كتشوفوا كيبان انه l'objectif terminal de cycle اللي هو لو تي سي il ne coïncide pas, il ne correspond pas à ce qu'on a dit. فيه بزاف ديال الحويجات اللي ماشي هما هادوك
يعني كاين شويه ديال ما كاينش لي كونديسيون دو رياليزاسيون، ما كاينش مثلا لو فيرب داكسيون بريسي، كاين هنا جوج réaliser en sécurité كذا كذا، وفي الاخر عاوتاني مكتوبه enchaîner les éléments simples dans une intention esthétique. يعني هنا كيبان انه ماشي plus ou moins ce n'est pas correct. غنشوفوا شي واحد اخر، انا عزلت هنايا un autre de volet objectif terminal du cycle. ها هنا مكتوب en situation de 6 contre 6 construire une attaque efficace à partir d'une organisation défensive collective structurée. C'est une condition de réalisation en situation de 6 contre 6 وقف. يعني condition de réalisation هما سبقهم ولكن ناقصين، ماشي كاملين، ماشي هما هادوك، يعني كيوصفوا الطريقه وكيفاش وكذا، ما كاينش الوصف الدقيق. لو فيرب داكسيون ها هو كاين construire une attaque، ما كنقولش انه صحيح، ولكن construire une attaque هي كاينه. une attaque كي دايره efficace، واخا ما كاين مشكل construire une attaque efficace à partir d'une organisation offensive défensive et collective structurée. ولكن ما واضحش، يعني نقدروا نقولوا هنايا انه كاين هنايا لي كونديسيون دو رياليزاسيون كيفاش، انه كاجابه على لو برينسيپ داكسيون اللي هو مثلا انا بغي لو فيرب داكسيون ماشي برينسيپ داكسيون، فيرب داكسيون كونستروير اون اتاك افيكاس، ولكن كيفاش؟ زيد وضح ليا، زيد فسر ليا. واخا هو حاول يفسر ا بارتير دون اورغانيزاسيون ديفونس، ولكن ما واضحاش، ما كاينش كيفاش الطريقه، شنو بغيتي مني. دونك ندوزو ل ان اوتر. هنا لاكتيفيتي اتليتيزم، هنا en termes d'une course d'élan progressivement accélérée, l'élève doit prendre son impulsion sur la planche d'appel, orienter son corps vers l'avant et le haut afin de sauter une grande distance horizontale et de réaliser une bonne performance. Il s'approche plus que les deux autres. هذا قريب شويه للحقيقه، قريب شويه المعايير اللي هضرنا عليهم في الاول. يعني لو فيرب داكسيون ها هو، واخا مكتوب هو الاخر réaliser une bonne performance، واخا كيفاش يعني شنو هاني واخا je vais réaliser une bonne performance كيفاش. en termes d'une course كيفاش خصني ندير une course d'élan progressivement accélérée، برافو ما عندي ما نقول. il doit prendre son impulsion sur une planche d'appel، l'étalonnage ما عندي ما نقول. orienter son corps vers l'avant مزيان et le haut très bien. علاش؟ باش ينقز une grande distance horizontale et de réaliser une bonne performance. لنا مدمجين هادو بجوج، غير هادي عاودها. دونك هنا وي، هنا سي بيان، سي كوريكت. يعني باش نحقق واحد الانجاز من واحد الطريقه اللي هي كذا كذا، راه خصني ندير اون كورس بروغريسيفمون اكسيليري، خصني ندير اون امبولسيون سور لا بلانش دابيل، دونك خصني ندير ليطالوناج، دونك خصني برافو. دونك هنا نقدروا نحكموا على هذا باللي راه ماشي شد الاهداف اللي كاينين في البرنامج ديال التدريس في الصفحه 19 ويخرج منهم واحد لوبجيكتيف خاص ومتعلق وعنده واحد العلاقه وطيده مع النشاط اللي بغى يدير. برافو. اذا هنا غادي نحاول باش نختم في لابارتي الاولانيه، وغادي ندوزو في لابارتي الثانيه ان شاء الله باش نتكلموا على دوك الاهداف اللي كاينين في البرنامج ديال التدريس
والعلاقة بيناتهم، لأنه الأغلبية كيقول لك ودي راه كيف كيف، ولكن راه ماشي كيف كيف. المشرع عرف شنو دار، وغادي نوضحوهم بطريقة باينة باش نحاولوا ما أمكن نستعملوهم ويسهل علينا نكتبوا النوت سي بطريقة واضحة وصحيحة. إذا كنشكر الإخوان اللي تصنتوا ليا لحد الآن، وكنتمنى أنكم تتبعوني في الفيديو الثاني باش يوضح، باش يكون الأمور واضحة أكثر. وشكرا.